ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال. دلوقتي الساعة 9 بالليل، كنت عند الجزار اجيب لحمة مفرومة كده عشان العيد بقى، وكل سنة وانتم طيبين وينعاد عليكم الايام بخير. قلت له جبت لحمة مفرومة ومش عارفة ايه، جبت كيلو نص لحمة مفرومة للحواوشي وللجلاش وللمكرونة. وانا واقفة قلت ما اجيب نص كيلو كبدة كده. عملت الاول بصلاية، نزلت البصل كده ونزلت بعده اللي مسحته. الجزار بيديكي معاه مع الكبدة ليا، تبقى عاملة زي الدهن كده. نقلبها تقليبة وننزل بالكبدة. الكبدة تبقى مثلجة تعرفي تقطعيها، انا مش جايباها مثلجة بس حاولت اقطع بعض منها. انا قلتلك حطي دي كبدة يا ماما مش لحمة. بعد كده قمت نازله بقى بالكبده، نديها تشويحه كده مع البصل والليه، وفي الاخر خالص هننزل بقى بالشطه بتاعتنا والفلفل. ديت احنا هنتسحر بيها وقفه عرفات، كل سنه وانتم طيبين. بس ست قالت لي احنا لقيت جده وانا بجيبها يا ماما احنا هنتسحر بيها. قلت لها ما ينفعش ان انا اطبخها بالليل، لما اقوم اتسحر هعملها ان شاء الله قبل ما انام، وفي السحور نبقى نسخنها. طبعا قطعت حتت وسايبه حتت عامله زي اللحمه كده، لان طبعا مش عارفه اقطعها وهي لسه جايه صبحه. نزلت كده بفلفل اخضر وشطه، هننزل بقى بفلفل اسمر. نزلنا بشعره ونروح بقى نجهز نفسنا عشان هنروح للدكتوره بتاعي. الفلفل ده بيكون اخر حاجه، ولو عندك بقى توم مهروس حط عليه في الاخر برضو، تعمل ريحه كده وتقوم مغطيه عليه. وطبعا انا مش عشان اعملوا لايك النهارده روقنا الشقه وتفعيل زر الجرس على التون كبيرة. بسلام. روقت الشقه وخدت روجي انا وهي كده، رحنا مشوار جبنا لحمه وكبده وشويه طلبات كده للعيد. هي قالت لي يا ماما اعملي لنا الكبده، قلت لها وماشي نعملها في السحور. ودي للسحور هي مش شكلها زي الكبده عشان انا ما قطعتهاش كلها، لو هي متلجة بقى بتتقطع سهلة معانا. ايوه. يلا ما تنسوناش باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ولايكاتكم وتعليقاتكم الجميلة، وصلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا هتسيبها في الاخر ونحط لها التوابل بتاعتها. اعملي لنا اشتراك. دعوة حلوة لاخواتنا في فلسطين، ربنا يحفظهم يا رب وينصرهم. اللهم عليك باليهود، اللهم كن مع المسلمين يا رب العالمين في كل بلاد العالم. دعوة حلوة بقى منكم لينا وليكم منا بالمثل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كده عادي بقى، افتحها بالسكينة تكون حامية.